عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم محبتي في هذه الحلقة رقم 427، ولازلنا في قصة يوسف، وهي الحلقة السابعة، والعنوان كفار مصر في عهد يوسف خير من المصريين اليوم. في الحلقة السابقة عرفنا أن الملك قد وصله تفسير الحلم الذي رآه، تفسير الحلم من يوسف، فاهتم بيوسف وطلب أن يؤتى إليه بيوسف. نقرأ قوله سبحانه وتعالى: وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين، ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. هنستعرض هنا موقف النسوة وموقف امرأة العزيز في هذه الآيات الكريمة. أولا، النسوة المترفات يكررن حاشا لله، قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء، يعني حاشا لله يذكرن الله سبحانه وتعالى إذن يؤمن بالله جل وعلا ويشهدن بالحق ما علمنا عليه من سوء. أما الموقف الهائل فهو موقف امرأة العزيز. يعني امرأة العزيز في مجلس علني تقر وتعترف بالحق في غياب يوسف، يعني قالت الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين، ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله جل وعلا لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. نحن هنا أمام امرأة آمنت وتابت واستغفرت وأنابت، يعني انتقلت بقى من عبادة الآلهة إلى أنه لا إله إلا الله بسبب المحنة التي مرت بها. يعني حين نحلل شخصية هذه المرأة، سيدنا طبعا كانت زوجة لعزيز مصر مشهور عنها، ثم رأت يوسف يكبر أمام عينيها وهو مثلا غاية في الوسامة فأحبته تحرشت به فرفضها فثارت أنوثتها وبقى أصبح الأمر تحديا بينها وبينه، ثم دخل في التحدي النسوة المترفات وكلهن صممنا على اغتصاب يوسف، وبعدين بعد ذلك بسبب هذا وبسبب إصراره على أن يكون عفيفا دخل السجن. هن في اعتقادنا أنهن أحسسنا بالندم إذ تسببنا في سجن شاب لمجرد أنه عفيف، وكانت أكثرهن ندما هي امرأة العزيز، كانت تحبه وتسببت في أنه دخل السجن. من أجل هذا حين دعاهن الملك وسألهن ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه، فاعترفت النسوة بالحق وقلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء. وامرأة العزيز في موقف هائل اعترفت بأنها هي التي راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين، وقالت ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب، هو مش موجود معنا لكن أنا أقول الحق وأن الله لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم سبحانه وتعالى. هذه امرأة لا مثيل لها في مصر الآن. مصر تدهورت أخلاقيا، فجوة كبيرة بين مصر في عهد يوسف عليه السلام ومصر في عهدها الآن في عهد العسكر. من أسف شديد أنه إذا اعتبرنا أن امرأة العزيز هي المثل الأعلى للمصريات في ذلك الوقت حسب ما جاء عنه في القرآن الكريم، فإن
مصر في عهدها في عهد السقوط جعلت الأمة المثالية فيفي عبده. وفيفي عبده يعني راقصة ترقص من 50 عاما، بدأت بالرقص في الكباري وفي الأفلام وكذا، وأصبحت الآن تتكلم في الثقافة وتتكلم في الدين وتتكلم في القرآن، وبتقول بقى إيه؟ ده مصر ربنا، ده ربنا بيقول عن مصر: خشوها بسلام آمنين. خشوها. ده بقى الآنسة فيفي عبده الأم المثالية لمصر. قارن أداء، يعني قارن بين فيفي عبده وبين امرأة العزيز. وليس هذا بمستغرب، لأن يعني مصر فيها عجائب، يعني كما قال المتنبي: يعني وكم ذا بمصر من المضحكات ولكنه ضحك أو ضحك كالبكا. يعني حين يكون كبير العسكر الرئيس لم يدخل حربا في حياته وهو كبير العسكر، حين يكون شيخ الإسلام، شيخ الأزهر، الإمام الأكبر، حين يكون أميا لا يعرف القراءة والكتابة، فهذه عجيب. يعني هذا عجيب. إذن من يعني تستسهل بعد هذا أن تكون الأم المثالية في مصر هي الآنسة فيفي عبده. يعني هذا يعني وقوع في أسفل السافلين. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامج لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك. وعليكم فيفي عبده، آسف، وعليكم السلام.